مرحبا، رجعت لكم عن جديد وحبيت أشارك معكم تفاصيل رحلتي لعند رفيقتي سوسن. هي فعليا ما رفيقتي مثل أختي، يعني رفيقتي بس مثل أختي. أغلبكم بيعرف رفيقتي سوسن، احنا تعرفنا على بعض هون بالسويد وصرنا من أكتر من الخوات. وهي بس ما هي عايشة معي بنفس المدينة، عايشة بمدينة تانية، بس كل فترة والتانية منزور بعض، يا هي بتجي لعندي يا أنا بروح لعندها. هي عايشة أنا بيونشوبينغ وهي عايشة بكارلسهامن قريبة على كارلسكرونا، في بيني وبينها سفر تقريبا 3 ساعات. ايه، فهلأ حابة أزورها، يعني رايحة لعندها كام يوم، وحبيت أشارك معكم سفرتي ورحلتي وأعرفكم على رفيقتي سوسن وأعرفكم على أفرجيكم طبخاتها الطيبة وأكلاتها وترتيباتها. خليكم معي لحتى تشوفوا تفاصيل الرحلة. هلأ طلعنا من البيت، وهلأ متجهين باتجاه كارلسهامن، بس نوصل بنشوفكم إن شاء الله. رفيقتي سوسن ما عندها قناة على اليوتيوب، بس عندها صفحة كتير حلوة ومرتبة على الانستغرام. هلا بحط لكم رابط صفحتها تحت الفيديو، فيكم إذا حبيتوا طبخاتها وأكلاتها تفوتوا على صفحتها وتشوفوا شغلها يعني على المزبوط وتتابعوها. فيكن تستفيدوا من وصفاتها، عندها أكلات كتير طيبة بالصفحة. وهلأ بتمنى قبل ما نبدأ الفيديو، اللي أول مرة بيزور القناة يا ريت تعملوا اشتراك بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل شي جديد، وأهلا وسهلا فيكم. ويلا لنبدأ رحلتنا مع بعض. وهلأ دخلت عند سوسن اهلا وسهلا، ميت سلامة رحوفة وبكل متابعينك. يا اهلا وسهلا فيكم كلياتكم. أهلين أم السوس، شلونك؟ شلون اشتقت صحتك؟ لك. إيش عم تسوي لنا أكل؟ حزري. ورجينا لنشوف. عم جهزنا أكلات طيبة. إيش عم تعملي؟ حزري. هي سوسن ام اليبارق والمحاشي ولهالقصص، ما بعرف. شميت ريحة طيبة بس ما عرفت شو. يا الله، افتحي لنشوف. انا بخاف منها هي، بخاف منها هي هاي طنجرة الضغط كتير بخاف منها. فتحتها، بعدت انا. شو هاد سوسن؟ يا سلام، سمائية؟ لا، سفرجلية؟ سفرجلية. سفرجلية عشقي غرامي هالأكلة. شو هو؟ يسلم ايديك يا رب. هلا حطينا اللحمة، استوت اللحمة، هلا بقى نحط السفرجل. الله يعطيك العافية يا سوسن. يلا هلا 10 بفرجيكم دقايق كل شيء. بفرجيكم. هاي السفرجلات عم تقسمهم. كثير قاسيين، بس يعني محاولة. كثير صعب اسم السفرجل. ديروا بالكم على ايديكم، ديري بالك سوسن. هلا على فكرة هذا السفرجل فيكم تقسموه هيك تحطوه بالفريزر. انا كثير احيانا بقسمه بحطه بالفريزر، ولما بلزمني بطلعه وبطبخه. انا عم يخطر اساويه مربى السفرجل، كمان رح انزل لكم طريقه بس اساوي. اي والله طيب. انا ما كتير. بحب السفرجليه تكون قطعه صغيره، فانا بحطهم مثل التفاحه. ايوه هي هيك اصولها لازم تكون قطعة كبيرة. انا هيك كمان يعني، بس هي بقسمها بالنص. لسه ما بقسمها انا هيك. لا انا هي بقسمها بالنص بقى كل واحد. مشان يعني تضل هيك منظرها. لانه السفرجل يعني بيدوب، يعني ما بيدوب بس هيك بيصغر. بيصغر. فيش ايه. هو نعرف نعبر. سفرجل هلا بيغلوا كم غلوه مع اللحمه وبتطلع خالصه. السفرجلية عم تغلي كمان، وهلا راح تساوي سوسن الرز. التزيين تطلبوها مني شلون بقى زينا. انا عندي هاي مثل البراية، ولا من هون هيك مسننات بساوي فيهم الجزرة او الخيارة او شو من كان. وهاي البراية اللي بنستعملها ساوي فيها الوردة. من وين جايبتي هاي البراي سوسن؟ موجودة هون بالدولار وبالروستا، ومرات بالليدل بينزلوا منها، وطبعا في على الويش موجود وبأمازون، يعني كل المواقع اللي بيبيعوا هيك شي تلاقوها موجودة. بسوي في منهم الوردات كما شايفين شكلهم بجنن، كتير حلوين. كيف ما بدكم بتسووا وردات، بتسووا شو ما بدكم. خيارة كمان
بالبراية. وبنشكلها. بتريدوا من الطرف الرفيع وانتم ماشيين. على طول بتسألوني كيف بنشكل بتزيني الصحون بهالطريقة. وهي اوريو افندي، شوفوا كان باستقبالنا من اول ما دخلناه. استغربنا، دخلنا عند سوسن لقينا في عندها ضيف جديد، شي جديد بالبيت. وهي كمان شاي معكرونه بالبشاميل. شو هي سوسن؟ بشاميل. بشاميل. هاي انت لانه اولادك بحبوا هالاكلات، ما بحبوا السفرجليه. ما لا بنتي كتير بتحب السفرجلية وبتحب هاي. صحة والف سنة. حمودة يعني ما كتير هاي، بس بحب السفرجلية يعني. جود كمان بحب السفرجلية. وهي هلا اوريو عم بياكل. هذا القط جايبته جديد سوسن، ومسمينه اوريو. انا عن جد ما كتير بحب الحيوانات يعني بالبيت، بس هالقط كتير لذيذ، تعودت عليه وتعلقت فيه وحسيته يعني عن جد كتير حقه سوسن. انه بحس احيانا كانت تصور لي هيك بتعامله كانه ابنه بالضبط، يعني بقول لحالي غريبه، بس لما شفته قلت معهم حق يعني. ما وهي حطينا قصدي حطيت سوسن، انا ما عم بعمل شيء، عم بتفرج. حطيت البشاميل بالفرن هلا، بس تطلع شكلها بشهي. سوسن تسمحي لي اصور ترتيباتك؟ ايه صوبي. يلا تعالوا افرجيكم ترتيبات سوسن ما احلاهم. هي غرفة القعدة اول شيء، شوفوا هي هون طاولة السفرة. هلا بتحط لنا الاكلات الطيبة هون. وهي غرفة القعدة. يلا روحي تصوري. كتير حلوة هالزينة يا سوسن، شايفين؟ هاي زينة الخريف. هدول وهي الزراعات عند سوسن بجننوا. هاي اوريو افندي، وين ما بنروح بنلاقيه قاعد. ما حلا بده يلعب، بحب اللعب مثل الولاد الصغار يا سوسن. وهي السفرة، هاي البشاميل، هاي السفرجلية، هاي صحن الرز. تاني يوم الصبح طلعنا هيك تمشينا شوي ورحنا شوي على السوق وعدينا شو هيك، قعدنا شوي بكافتيريا. هاي شايفينها هون قاعدة كتير حلوة، فيها اطلالة كتير كتير لذيذة. وشربنا قهوة واكلنا تشيز كيك وتسلينا وغيرنا جو، وبعدين رجعنا على البيت. وهي رجعنا لكم عن جديد. سوسن عملت لنا اكل كتير طيبة. رجعنا هلا على البيت، حزروا شو هي. شو بتتوقعوا يكون؟ يلا فرجينا سوسن. 1 2 3. يا سلام، شي كتير لذيذ. كريم كراميل، بس كتير كتير طيب.
بنزل بصفحتي، وإذا بدكم ترجعوا عليها وشوفوها. بتدوقي رهف وبتحكمي. هلا بدوقها وبحكي لكم عنها. بس مبينتها شي كتير لذيذ. انا شفتها امبارح بتعملها وسهله والله وسريعه يعني. حطيتها بالفرن كمان بس استنيناها لتبرد اليوم. هلا رح ندوقها وبعطيكم رايي. صراحه دقتها وحبيتها كتير ورح اخذ طريقه من سوسن واعملها دايما. رجعنا تاني يوم رحنا مشوار على كرخانستاد، هي قريبة على كارسامن، في بيناتهم تقريبا ساعة. وهنيك في مول على الطريق كان اسمه سيفيرا. دخلنا على المول، في مطعم كتير لذيذ أكلنا هنيك مثل ما لكم شايفين. بوفيه مفتوح كان في أكلاته كتير طيبة، كتير عجبني يعني. وتسلينا غيرنا جو وتفتنا شوي بالمول كمان. أنا بعمل هون السلطات، كتير بحب السلطات. سوسن هلا ايش عم تساوي؟ اخر الليل خطر على بالي، قال طعمينا اكله كثير طيبه، قال اسمها حريره. ايش اسمها سوسن؟ قولي لهم. حريرة. حريره، بتعرفوها؟ انا ما بعرفها، بسمع فيها كثير بس يعني هي اول مره بدي اشوفها. مالي ضايقت. الحريرة غير الحريرة اللي بياكلوها أهل المغرب. من ايش هاي مكوناتها سوسن؟ طحين وسمنة. هلا قلت هون الطحين. الطحين مع السمنه، طبعا بدها ما شاء الله سمنه كثير. وهون هلا حطيت مثل القطر، حطيت سكر ومي وحطيتهم على النار عم تغليهم. وهلا ايش بدك تعملي هلا سوسن؟ هلا بضيف المي فوق السكر على مبدأ المامونية، بس هي طحين. إيه كتير بتشبه المامونية طريقتها، بس هي بالطحين بدال السميد. هلا شوفوا شلون عم بتفرج انا وبتابعها. هلا شوفوا شلون بدها تعملها. هي الأكلة أنا كل يوم تقريبا، مو كل يوم يعني، بس هي من الأكلات اللي أنا بساويها. صح. هي من الأكلات اللي أنا بساويها بآخر الليل. يا عيني يا عيني يا سوسن، يعني اخر الليل ايش بتاكلي؟ إيه يعني من هي هيك مشان تحلاية يعني آخر الليل. إيه وبعدين بنحط لها قرفة. كتير صحية هاي الأكلة. بنصحك، لا جد هي كتير صحية. كانت نانتي الله يرحمها كانت على طول انه اذا حدا هيك صدره عم يوجعه، مثل ما بقولوا مرشوق على صدره. هاي يعني لا تفهمونا غلط، هاي صحية من نوع تاني بس مشان انه يلي السعلة وال... اللي صدره عم بيوجعه فبيساووا منها. بس بتطيب الحلق وبتزود الواحد شي كليين كل يوم آخر الليل. لكن هلا انت يعني تاني نهار ساوي رياضة. واخ اين رياضة؟ هي بدها جمعة رياضة هي بعدها. بدها شي. ايش رأيكم انتو؟ هي سوسن اللي بيجي لعندها بقضيها كلها اكل. شلون سوسن؟ يعني واحد يتسلى. هلا انا بدي اضطر اشعل يلا شغلي. مشان هلا بدها تكب المي فوقها. لا هي اكيد طيبة، هيك مبينتها طيبة، بس القصة انا هاي الاكلات بنشرح فيها يعني، اكلات الحلو. بس رح اكل يعني اليوم. وبنضل هيك بنحرك لتذوب كلها. بس هلا عم تقلي سوسن انه هي ما لها مقادير، هيك لا على التعيين. حطت شوية طحين وحطت لهم معلقتين سمنة قلتهم، وهنيك سكر يعني حسب كل واحد حسب ما بيحب، رغبته حسب الرغبة. او انتم بتحركوها وبتشوفوا قوامها ليصير مثلا معكم اياه ما بدكم اياه كثير سميك،
تتركوها لتصير مريقة. لا بدكم اياها سميكة بتخففوا المي يعني هيك. شي نهار بنزلكم اياها مع مقادير مشان تساويها اول مرة يعني رأسا ما يتعذب فيها. سوسن بمشي الحال تنعمل بالحليب ولا بس بالمي؟ إيه الحليب بصير ما اشبه شي يعني، بس هيك اطيب بلاقيها، انا ما بعرف يعني حبيتها هيك بالمي. مو وقت ما كنت صغيرة كنت اطلب من ماما على طول تساوي لي حريرة، تساوي لي هالطنجرة الحريرة وانا اقول طنجرة لها تساوي لها طنجرة الحريرة وتاكليها كلها سوسن؟ يعني يعني هلا ضروري كلها بنفس اليوم هي ولا يعني. هي والجيران والعيلة بياكلوها، يعني ما تفكروا هي تاكلها كلها. بس هلا رح ناكلها هيك كلنا. يلا هلا بس تخلص نفرجيكم اياها. أستاذ الله. شوفوا هي بدها هيك كتير تحريك لانه بتجمع على بعضها يعني. وانا بحب اساويها بالمكسر بلاقيها هي هيك ما بعرف ليش اطيب. كل شوي بتحط لها المي وبتحرك. وما تنسوا المي الى سكر. شوقت ادوقها. شوفوا هلا كأنه قربت، شوفوا هلا كأنه قربت تخلص. كل المي بتحطيها مو سوسن؟ ايه لا انا اشوف سماكتها انه صارت منيحة. حسيتها كأنه بشاميل بس على حلو. نفس المكونات وشوي لها سكر. يا سوسن هداك اليوم لما نزلت لهم سمنة عربي وذكروني بأكلات كتير لذيذة، لك أكلات قديمة. هي من الأكلات القديمة كمان. هي انا بتذكرها يعني نانتي كانت تساويها على طول. هو أنا كنت أسمع فيها من نانتي بس ما لي دايقتها ولا بحياتي شفتها، يعني أسمع سمع بيقولوا حريري. يلا هلا خلصت. بدها تغلي سوسن ولا ايه بس ايه هيك؟ ايه طبعا تغلي لها غلوة. وبعدين بتصفيها ايه وبعدها ترشي لها قرفة. ايه كل واحد بصحنه برش عليها قرفة. يلا هلا بنفرجيكم اياها. الشكل النهائي. طيبة عن جد، حبيتها كتير لذيذة، بتشبه شوي هيك السحلب، ما بعرف، لذيذة جربوها. جربوها كلكم اذا بدكم جنبها كعكة. ايه فعلا مثل السحلب السخن. الله يسلم ايديك يا سوسن على هالأكلات الطيبة، عن جد أكلات سوسن كتير لذيذة. طعمتنا أكلات كتير طيبة، الله يعطيها العافية. وتاني يوم خلصت رحلتنا وودعنا بعض ورحنا رجعنا على مدينتنا على يون شوبينج. وكتير تأثرت لما تركتهم، عن جد تعودنا عليهم ورح نلاقي لهم فقد كتير. بالغربة ما في أحلى من الرفقة الكويسين، الله يديم الصحبة والرفقة الصالحة والكويسة ويبعث لكم هيك ناس كويسين وحناين. ما في أحلى من الرفقة بالغربة، بصيروا مثل الأهل ومثل الأخوات. وهيك خلص الفيديو معنا لليوم وخلصت رحلتنا. بتمنى يكون عجبكم وبتمنى تكونوا استمتعتوا معي بهالرحلة وبتمنى تكونوا حبيتونا. وشكرا كتير لمتابعتكم وأهلا وسهلا فيكم ومنورين القناة.